بسم الله الرحمن الرحيم. هذا هو البرنامج KawaiiDom. أنا اللي عندي 2.0 وأعتقد واصل 3.0، بس للحين ما سويت له update. أنا في support له، أنا شاري ال original. يعني في ال character ات هذه كلها. طبعا من كل character، هذا 2D، من كل character تقدر تطلع تغير بال character اللي تبيه انت بشكله. يعني فرضا خلنا ناخذ شخصية زينة شوية، ناخذ هذا. في بال preference تقدر تسوي لها navigation، تقدر تخليه مايا. okay، نفس المايا. هذا هو ال character. خلينا نقول مثلا هني نبي نعدل من هني هذه الريشة. نلاحظ ان هني نشوف ما عندنا يا mirror، كاها mirror. يعني انا مو رسام، كان المفروض بالضبط كان ال deform اللي بالماية، بس تهلي هذا على شوي. professional أكثر. وفي الحلو فيه إنه في ال bone موجود. نقدر نسوي له بعدين export. مثل ما شايفين ال skin okay 100%. في pose ات له ممكن نشوف ال pose ات. في حركات كثيرة. نقدر بعدين نسوي له export. في object تقدر تسوي له object حق أي برنامج ثاني، أو أنا مسوي هني حق ال Kawaii Dom حق المايا. في plugins يركب على المايا، إذا شريت ال original راح يعطيك إياه. نقول كذي مثلا، بس ما افتكر عندي ال plugins حق 2011 أو 2010، ما عندي إياه، أعتقد موجود حق 2009. خلينا نشوف. هذا هو، ما تعرف عليه. دشينا على plugins، نلقى هني Koheidom import. Okay، الحين نقدر نقول له import. شوف هني جابه هنا مع ال texture مع ال bone.